بسم الله الرحمن الرحيم يا من أنعم بحوله يا من أكرم بطوله يا من عاد بلطفه يا من تعزز بقدرته يا من قدر بحكمته يا من حكم بتدبيره يا من دبر بعلمه يا من تجاوز بحلمه يا من دنا في علوه يا من على في دنوه سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان نجنا من النار يا من يخلق ما يشاء يا من يفعل ما يشاء يا من يهدي من يشاء يا من يضل من يشاء يا من يغفر لمن يشاء يا من يعذب من يشاء يا من يتوب على من يشاء يا من يصور في الارحام كيف يشاء يا من يزيد في الخلق ما يشاء يا من يختص برحمته من يشاء سبحانك يا لا اله الا انت الامان الامان نجنا من النار. يا من لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، يا من لا يشرك في حكمه احدا، يا من جعل لكل شيء قدرا، يا من لم يزل رحيما، يا جاعل الملائكة رسلا، يا من جعل في السماء بروجا، يا من جعل الأرض قرارا، يا من جعل من الماء بشرا، يا من أحصى كل شيء عددا، يا من أحاط بكل شيء علما. سبحانك يا لا اله الا انت الامان الامان نجنا من النار. واسالك باسمائك يا فرد يا متر يا احد يا صمد يا امجد يا اعز يا اجل يا احق. يا أبر يا أبد سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان نجنا من النار يا معروف من عرفه يا معبود من عبده يا مشكور من شكره يا مذكور من ذكره يا محمود من حمده يا موجود من طلبه يا موصوف من وحده يا محبوب من احبه يا مرغوب من اراده يا مقصود من اناب اليه سبحانك يا لا اله الا انت الامان الامان نجنا من النار يا من لا ملك إلا ملكه يا من لا يحصي العباد ثناءه يا من لا تصف الخلائق جلاله يا من لا يدرك الأبصار كماله يا من لا يبلغ الأفهام صفاته يا من لا ينال الأفكار كبرياءه يا من لا يحسن الإنسان نعوته يا من لا يرد العباد قضائه يا من ظهر في كل شيء آياته سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان نجنا من النار يا حبيب البكائين يا سند المتوكلين يا هادي المضلين يا ولي المؤمنين يا انيس الذاكرين يا اقدر القادرين يا ابصر الناظرين يا اعلم العالمين يا مفزع الملهوفين يا انصر الناصرين سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان نجنا من النار وأسألك بأسمائك يا مكرم يا معظم يا منعم يا معطي يا مغني يا محيي يا مبدئ يا مرضي يا منجي يا محسن سبحانك يا لا اله الا انت الامان الامان نجنا من النار يا كافي كل شيء يا قائما على كل شيء يا من لا يشبهه شيء يا من لا يزيد في ملكه شيء يا من لا ينقص من خزائنه شيء يا من لا يخفى عليه شيء يا من ليس كمثله شيء يا من بيده مقاليد كل شيء يا من وسعت رحمته كل شيء يا من يبقى ويفنى كل شيء سبحانك يا لا اله الا انت الامان الامان نجنا من النار يا من لا يعلم الغيب إلاه يا من لا يصرف السوء إلاه يا من لا يدبر الأمر إلاه يا من لا يغفر الذنوب إلا هو. يا من لا يقلب القلب إلا هو. يا من لا يخلق الخلق إلا هو. يا من لا يتم النعمة إلاه يا من لا ينزل الغيث إلا هو، يا من لا يحيي الموتى إلا هو، يا من لا يغني على التحقيق إلا هو. سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان نجنا من النار. وأسألك بأسمائك يا كاشف يا فارج يا فاتح يا ناصر يا ضامن يا آمر يا ناهي يا رجاء يا مرتجى يا عظيم الرجاء سبحانك يا لا اله الا انت الامان الامان خلصنا من النار يا معين الضعفاء يا كنز الفقراء يا صاحب الغرباء يا ناصر الاولياء يا ظاهر الاعداء يا رافع السماء يا كاشف البلاء يا انيس الاولياء يا حبيب الاتقياء يا اله الاغنياء سبحانك يا لا اله الا انت الامان الامان خلصنا من النار. يا اول كل شيء واخره يا اله كل شيء وصانعه يا رازق كل شيء وخالقه يا فاطر كل شيء ومليكه يا قابض كل شيء وباسطه. يا مبدئ كل شيء ومعيدة يا مسبب كل شيء ومقدرة يا مربي كل شيء ومدبرة يا مكبر كل شيء ومحولة يا محيي كل شيء ومميتة سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان خلصنا من النار يا خير ذاكر ومذكور يا خير شاكر ومشكور يا خير حامد ومحمود يا خير شاهد ومشهود يا خير داع ومدعو يا خير مجيب ومجاب يا خير مونس وأنيس يا خير صاحب وجليس يا خير مقصود ومطلوب يا خير حبيب ومحبوب سبحانك يا لا اله الا انت الامان الامان خلصنا من النار يا من هو لمن دعاه مجيب يا من هو لمن اطاعه حبيب يا من هو لمن احبه قريب يا من هو بمن اراده عليم يا من هو لمن رجاه كريم يا من هو بمن عصاه حليم يا من هو في حلمه حكيم يا من هو في حكمه عظيم يا من هو في عظمته رحيم يا من هو في احسانه قديم Subhaneke ya la ilahe illa entel emanul amanu lamanu, khallisna minen nar. Ve eselüke bi esmaike ya musabbib, ya muqarrib, ya muaqib, ya muqallib, ya muqaddir, ya murattib, ya muraghib, ya muzakir, ya mükevvin ya mutekabbir. سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان خلصنا من النار. يا من لا يشغله سمع عن سمع، يا من لا يمنعه فعل عن فعل، يا من لا يلهيه قول عن قول، يا من لا يغلطه سؤال عن سؤال. يا من لا يبرمه إلحاه الملحين يا من شرح بالإسلام صدور المؤمنين يا من أطاب بذكره قلوب المخبتين يا من لا يغيب عن قلوب المشتاقين يا من هو غاية مراد المريدين يا من لا يخفى عليه شيء في العالمين سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان خلصنا من النار يا من هو علمه سابق يا من هو وعده صادق يا من هو لطفه ظاهر يا من هو أمره غالب يا من هو كتابه محكم يا من هو قضاءه كائن Ya men huve Kur'anuhu mecid Ya men huve mülkühü kadim Ya men huve fadluhu muqim Ya men huve arşuhu azim Subhaneke ya la ilahe illa entel emanul emanu khallisna minen nar يا رب الارباب يا مفتح الابواب يا مسبب الاسباب يا معطي الثواب يا ملهم الصواب يا منشئ السحاب يا شديد العقاب يا سريع الحساب يا من له الاياب يا غفور يا تواب سبحانك يا لا اله الا انت الامان الامان خلصنا من النار. واسألك بأسمائك يا ربنا يا الهنا يا سيدنا يا مولانا يا ناصرنا يا حافظنا يا قادرنا يا رازقنا يا دليلنا يا مغيثنا. سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان خلصنا من النار اللهم ربنا خلصنا وأجرنا ونجنا من النار وعافنا واعف عنا وأدخلنا الجنة دار قدسك مع الأبرار بأفك يا مجير بفضلك يا غفار وأسألك بحق هذه الأسماء الكريمة الشريفة والصفات الجليلة اللطيفة أن تصلي على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه بعدد حسنات محمد بسم الله حسبي الله لا إله إلا الله شهد الله قل هو الله ما شاء الله ربي الله تبارك الله تعالى الله توكلت على الله فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم سبحانك يا لا اله الا انت الامان الامان لا احصي ثناء أن عليك انت كما اثنيت على نفسك يا الله يا رحمن يا رحيم يا غفور يا شكور أسألك بما أحصيته عليك من أسمائك الحسنى وصفاتك العليا وكلماتك التامة أن تغفر لي ولوالدي ولأستاذي سعيد النرسي ولطلبة رسائل النور ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات وترحمنا رحمة تغنينا بها عن من سواك من خلقك وأن تقضي حوايجنا وتعطينا سؤالنا في الدنيا والآخرة وتختم لنا بالسعادة والشهادة والكرامة والبشرى عند فراق الدنيا وتجزي محمدا صلى الله عليه وسلم عنا ما هو أهله ومستحقه وألا تكلنا على أنفسنا طرفة عين ولا إلى أحد من خلقك وتصلح لنا شأننا وأن تحرسنا بعينك التي لا تنام لتحفظنا بركنك الذي لا يرام يا ذا الجلال والاكرام وان تصرف عنا وعمن علق عليه هذه الاسماء افة الجن والانس والشياطين وزلزلة الارض ودكتكة الجبال من خشيته وافة الطاعون والوباء وعين السوء ووجع الجوارح. وسائر الأفات وتحفظنا من كل شر وسوء وترزقنا السلامة والعافية والخير في الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين